السلام عليكم ورحمة الله. هذه واحد الفورد فوكيس سيري 3 ديال واحد الكليون ديالنا جاي ديماري، سكتات ليه الطوموبيله فاتصل بينا وديبلاسينا باش يلاه نحلو ليه المشكل. كما كتشوفوا دابا وصلنا برونشينا لاباراي فيش او في دي، وعنده ليكسير ديال الكود ديفو اش عطينا الطوموبيل. درنا الكونتاكت برونشينا الطوموبيل فوالا. كنبغيو نديماريو، شوفوا معايا ما كديماريش الطوموبيل. كنحاول المحاولة الثانية والو مبغاش ديماري. إذا هنايا خاصنا نخدمو لاباراي الجهاز وندخلو لي بارامتر ونشوف منين عندنا مشكل اش غتعطينا لاباراي، يعني اش من ديفو عندنا في الطوموبيل. إذا دخلنا بلاباراي لانش كما كتشوفوا، غنسيليكسيوني لا مارك ديال الفيكيل اللي هي واحد الفورد، وغندخلو باز دوني ديالها. ها هي كتكومونيكي دابا. غندخلو هنايا لا ريشيرش اوتوماتيك. اوكي، لاباراي كدير الخدمه ديالها، سولتنا على الفين على هادي يعني معلومات صحيحه ديال السياره، درنا اوكي. كملوا العمليه. فالعمليه عندنا غندخلو للموتور باش نقراو لي كود ديفو اللي عاطينا. بريسيزامون ندخلو للبي سي ام. فوالا، ها هي البي سي ام، الموديل ديال كونترول بويسونس. كليكينا عليها، ها هي كدير لا ريشيرش. غنديرو لا ليكتور ديال لي كود ديفو او كود دو بان. ها هي ريكيبيراسيون ديال داتا تروب الكود. عطاتنا جوج ديفوات، عطاتنا كود ديفو بي 0335 على جوج خطرات، سيركوي ا دو كابتور بلونغلي عطاتنا كرانك شافت بوزيشن يعني كابتور ديال الفيل بروكان. عطاتنا السيركوي نفس العمليه، فحددت لنا بان العطل عنده في الكابتور ديال ريجيم موتور يعني ديال بي ام اش او ديال الفيل بروكان. اشنو خاصنا نديرو في هذه الحاله؟ خاصنا نتاكدوا من صحه المعلومه، بمعنى غندخلوا لي بارامتر، غنشوفوا هذا الكابتور نسيليكسيونيه هو وديمارو شي حوايج اخرين اللي غنشكو فيهم باش نشوفوا واش العطل منه. فوالا، غندخلوا بالانترنت نشوفوا داك الكود ديفو اللي عطاتنا واش هو هذاك. فعلا تعطينا كابتور ديال الريجيم موتور ديال الكرانك شافت بوزيشن يعني كابتور ديال الفيل بروكار سنسر. فوالا، غنحاولوا نمحيو الديفو. عطاتنا بانه تمحى. عندي ماريو الطوموبيله ما ديماريش لينا، واخا كتبت لنا با دو كود دو بان. اذا نرجعو نقراو الديفو ثاني، لا ليكتور الديفو. اكيد ما ديماريش راه يطلع، نورمالمون خاصو يطلع، لانه il s'agit bien d'un défaut permanent ماشي intermittent مي بيرمانون ديما حاصل. كونيكتينا هنايا باش نتاكدوا من الكود بي 0335. عطانا في ليماج والديسكريبسيون بانه كابتور ديال فيل بروكان. فوالا، وعطا لي كوز لي بوسيبل ديالو، الفيسو ديالو او الكابتور اوندوماجي او السيبل ماشي هو هذاك. اذا رجعنا قرينا عطانا بانه الكابتور ديال كرانك شافت بوزيشن سنسر، كابتور ديال فيل بروكان ريجيم موتور بي ام اش. هادو كاع السميات ديالو. اش بقى لينا هنايا؟ خاصنا نتاكدوا من واحد العمليه. ندخلوا لي بارامتر نشوفوا واش كيعبر بعدا هاد لو فلو ديال لي دوني او طون ريال. ندخلوا ليها باش نديروا واحد لو تيست اضافه لشي حوايج اللي كنا شاكين فيهم، مثلا ديمارور او شي حاجه. فوالا، هنا عاد تم لا سيليكسيون ديال بروبابيليتي ديال لي كوز بوسيبل اللي ممكن نشكو فيهم. كنختارو يجينا الكابتور ديال بوزيسيون ديال بوان مور. هنا اكتشفنا ان درنا واحد الخطا، لان هي لاحظتوا معايا هنايا قصدنا بها في البحث ان ندير كابتور ديال ريجيم موتور، مي عاطينا هما كابتور ديال بوزيسيون بوان مور. عطانا بورسونتاج دو 0 à 1، ولكن ماشي هذا هو الهدف ديالنا. فغنخرج من هاد لوبسيون وغنرجعو نتاكدوا من المعلومه هو كابتور ديال فيل بروكان، كابتور ريجيم موتور. كنقلبو
تعلقاوه نكوشيو باش يلا ندخلو نقراو لي بارامتر ديالو او طون ريال، بمعنى نديرو تيست فونكسيونمون واش خدام ولا لا، واش كيعطينا شي سينيال ولا لا، واش كيعبر ولا لا. ولا ميزير ديالك كتكون ار بي ام، يعني لو تور باغ مينيت، شحال من دوره كيدير في الدقيقه، باش يعطينا واحد لا فالور. هاي تور باغ تور دي مينيت ديال دي موتور، هاي عطاتنا ار بي ام، هي هادي هي اللي صحيحه. غنديرو كونتاكت، نحاولو نديماريو كونتاكت كيدور، الطوموبيله ما كديماريش، لو تور باغ مينيت يعني السينيال ديال الكابتور ما عاطيش. فالمشتور ما عبر لينا والو. اذا اش بقى لينا اننا نمشيو نديرو واحد لو تيست فيزيال، يعني نمشيو ديريكتومون الموتور ونشوفو هاد الكابتور مالو، الكابلاج ديالو، الخيط ديالو، الفيش ديالو، الكابتور هوايا ولو سيبل. من بعد ما عرينا على حلينا الكابو، اول ملاحظه اش شفنا، شوفوا معايا، لان مو السياره قال لي راه كانت توشاتني واحد المشا، سمعت شي غوال ديال شي مشا. اذا ملي توشاتني المشا شوف شايطه فوالا في الجنب هنايا، ها الفيش مجبود كيما تشوفوا، راه هو منصوب ديال الكابتور دريجين. اكثر من هذا تبان لنا واحد الزغب ديال واحد المشا، البولي و الكوروا ديستريبيسيون. راه هو عيب، راه هو فوالا شفتو البولي مع الكوروا راه هو الزغب ديالها والكابتور من الصوت. اذا اللي وقع هو هذا كما تم التحليل ديال الديفو. الطوموبيله غاديه مشات من تحت ضربات توصل للكابتور، وبالتالي الطوموبيله ما بغاتش تخدم. اين فوا يتم التركيب ديال الكابتور او الفيش ديال الكابتور ان شاء الله راه ديماري. والشخصيه اللي كتشوفو دابا كاين ميكانيسيان اكسبيريمونتي هو هاد السيد، وكاين مع تكنيسيان دياغنوستيك، وهادي تركيبه زوينه. يعني ملي كتلاقى ميكانيسيان بروفيسيونيل مع تكنيسيان اللي كيخدم دياغنوستيك راه كيعطيو نتيجه سريعه. شوف الوقت فاش دار الاصلاح سريع بزاف. اذا ركب لينا الفيش هنا ديال الكابتور فوالا غيحاول يديماري، غنشوفو الكابتور لو تور باغ ميل سا شونج، ها هو فوالا. هذا هو الاشكال اللي كان. بقى عندنا هذاك الديفو طابلو بور ديال الفيدونج مع لاكسيليراسيون فوالا لو تور باغ ميل كيتزاد وكيتانديكا في لافيشو ديال لاباري. من بعد ما تحل المشكل نرجعو لاباراي ونديرو لا ليكتير ديال كود ديفو. ضروري نديرو هاد العمليه باش نتاكدو من العمل ديالنا. نبرونشي لاباراي كانت مبرونشيه، رجعنا قرينا لي كود ديفو اللي غتعطينا. فوالا هاي لي كود ديفو بيان كود دو بان، عطاتنا داتا تروبل كودز هما هادو غتعطينا. فبقاو عندنا لي كود ديفو اللي كاينين عندنا ميموري، يعني اللي مسجلين في الذاكره ديالنا نحاولو نمحيوهم. شوف هاي تمحاو فوالا هما تمحاو. غنديماريو اخر مره الطوموبيله هي ديمارات و الفولات طفات، وحتى بالنسبه لابا عطاتنا با د كود ديفو. يعني الامر اش بقى لينا خاصنا دابا نديرو العمليه الاخيره والنهائيه، اننا نديرو واحد تيست دو كوندويت، نحركو الطوموبيل سوقوها باش نعطيوها الملاها في امان بانها هي ديك راه الديفو تصاوب. الميساج اللي بغيت نقول في هذه العمليه هو انه ملي كنخدموا بطريقه معقلانه والديفو راه شتو التوقيت الزمني حل لنا المشكل اللي كانت الطوموبيله ساكته فيه. علاش كيعتمد على الحس التحليلي وعلى الريكلاماسيون ديال الكليون، ديك المعلومه اللي قال لنا ديال المشا
وعلى الكونترول فيزيال زياده على لاباري والديفولي عطاتنا نتيجه سريعه ومؤكده، هو ان المشكل تحل. وهذه الطريقه الصحيحه في الدياغنوستيك اللي خاص كل واحد حريفي يعتمدها. وشكرا لكم.